اللي شاف هادشي يقول راه لاباس عليا. انا راه جقير نص جاقراه. اجيو الكبيدات، اجيو دخلوا la vidéo ونشرح لكم من العنوان ديال la vidéo تكونوا فهمتوا، ولكن غنزيد نشرح لكم ان شاء الله. اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ كنتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال. غبرت عليكم غبرة طويلة. المهم بعدا مبروك عواشركم بالصحة والعافية وباللي كتمناو ان شاء الله. اللي مريض الله يشافيه، واللي عنده شي حاجة الله يجعل ربي يفرجها عليه، واللي بغى يدير شي حاجة الله يجعل ربي يسهل عليه، والله يجعل ربي يوصلنا رمضان ان شاء الله على خير وبخير. خلينا والدينا واللي ماتوا ليه الله يجعل ربي يرحمهم ويوسع عليهم في هاد العواشر هادي. الناس كتوجد الشباكيه، تقول يا حنان انت ديما بالمقلوب. الناس كتوجد الشباكيه، كتوجد السفوف. حتى انا راه كنوجد، انا راه حداكي غادي نشارك معكم ان شاء الله السفوف. ها هو قدامي، يلاه ساليت التنقية ديالو. بغيت نشارك معكم هاد la vidéo راه كنت دايرها شحال هادي. صراحة الله ضرني خاطري بزاف ديال الحوايج كنشوفهم في بنيتات تبارك الله كيحمقوا بالزين، وصراحة كتبغي تشوفيهم. ديما ديك النظافة تكون يعني ما بقاتش في الزين. الصراحة راه ما بقاتش في الزين، راه بزاف ديال الناس كيقولوها ما بقاتش في زين. خلاتها امي ديما كتقول واحد الكلمة، كتقول شحال فاش كنا صغار ما كناش كنشقاو وهذا حاضين غير اللعب وحاضين هذا، كتقول لنا غليظة وبيضه ومن يديها مريضه. المعنى ديالو ديك الوقيته كنهضروا على الشقة، دابا كنهضروا على النقا. كيضرني خاطري كما قلت لكم، كنشوف بنت هكا كتحمق. خلي البنات اللي كيقراو باقيين صغار حتى هذا الفيديو غينفعهم بزاف. خلي البنات اللي كيقراو مثلا في l'ISTA ولا شي حاجة كيكونوا غير كيقراو. انا exprès بغيت نحط هاد les produits هادو اللي شفتو، النص واخداه من عند خواتاتي والنص خديتو، راه ماشي كل شهر كناخذو. تقولوا لي وحنا كاين اللي ما خداماش، انت خدامه كتهضري. انا بيدي راني بحالي بحالكم، انا بيدي راه كناخذ الحاجة حتى كنضرب ليها 1000 حساب، وكنبغي نشري الحاجة حتى كتسالى ليا مرة عاد كنمشي ناخذ. شي حوايج هكا produits اللي كاينين دابا راه كيدوزو مثلا كانت يدك بوحدك شهرين 3 شهور حتى ل4 شهور، ماشي كما قلت لكم ديما كنشري. ولكن وماشي ضروري انك تاخدي شي حاجة غالية باش تباني انك راكي نقية، بشي حاجة بسيطة، بشي حاجة اللي هي رخيصة تقدري انك تنقي راسك. كاينين كما قلت لكم بنات معايا كيحمقوا بالزين، خدامين عندهم الفلوس كيحمقوا بالزين، ولكن كتوقفي حداها راه واحد الريحة ما يمكنش. علاش البنات؟ والله كيبقى فيا الحال، كنبقى نشوف كنقول شوف تبارك الله شحال زوينة وريحتها ما تقدريش توقفي معاها، ها هي الزين فيها، ولكن بقوة الريحة، ريحه العراق، ريحه الفم، حشومه والله كيبقى فيا الحال. كاينين حوايج بساطين نقدروا نديروهم تبارك الله. يوتيوب راه فيه بزاف ديال الحوايج نتعلموهم غير من يوتيوب، كيفاش نقيو راسنا مثلا، كيفاش. واخا هادشي ما خصوش الصراحة نتعلموه ليه، هادشي راه خصنا كبرنا فيه، كبرنا مع والدينا نقيين كيعلمونا كيفاش نغسلو، علمونا كيفاش ننظفوا راسنا وبزاف ديال الحوايج. غادي نوريكم هاد les produits هادو اللي هما رخاص وكيديو مده طويلة الا كنتي بوحديتك، حتى اللي كتقرا وحتى اللي مثلا خدمت على قد الحال تقدر تشريهم وغيدوزوا ليها مده طويلة. خليكم مع هاد les produits هادو، كنتمنى ان نكون فتكم بشي حاجة. يلا خليكم معايا. المهم البنات، ال produit الاولاني اللي هو هذا gel douche غزال، كيخلي la peau رطيبه بزاف وداير غير ب 20 درهم وفيه بزاف ديال النكهات. من بعد ما كنحيدوا الوصيخ كنجيو كنديروا هذا مباشرة، نكونوا déjà غسلنا شعرنا. حاجة واحدة اخرى، ثاني حاجة اللي انا كنقول لكم المراحل اللي انا كندير، كنغسل بهاد gel nettoyant هذا راه رخيص بزاف وداير غير بشي 33 درهم البنات، وكيدي مده طويلة. ما عندكش صابون، ما عندكش بيطادين، حيت مرة في السيمانة الا خديتيه مرة في السيمانة راه غيدير لك مده طويلة وبوحديتك. حاجة واحدة اخرى، ملي كنخرجوا من الدوش وكنمسحو وكنشفو الحمى ديالنا، انا كنستعمل هاد كوكو ديال هاد الكريم هذا، كانت عطاتو ليا اختي. ما عندكش باش تشري كريم اختي، ما عندكش، ماشي بالضرورة. انا وليت كندير غير هاد جونسون هذا، وكندير هاد الطالك غزال وكيحمق وكيخلي واحد الريحة راه ما يمكنش قسما بالله ديال les bébés. كانت صاحبتي جابت لي، شرات لي هذا مع هذه المسك، مسك الابيض، كنخلطو معاهم وكندهنوا الحمى ديالي كتبقى غزاله. حاجة واحدة اخرى بلا ما تضحكوا عليا وبلا ما تنمروا عليا، انا كنستعمل هذه جيليت ديال الدراري، كنستعملها stick غزاله بزاف، واحد الريحة فيها. راه بزاف، راه ما يمكنش اصلا. هاد les sticks ديال الدراري وروايحهم كيبقاو زوينين فنين، كيعجبوني. حاجة واحدة اخرى انا بغيت نشارك معكم، هذا ديال الوجه. ما عندكش راه ماشي بالضرورة هادشي يكون، انا كنقول لك غير النظافة الشخصية وشنو تقدري ديري. اهم حاجة من هادشي كهضر ديال الوجه، كنغسل به وجهي حتى هو كمنظف. ما بغيتيش ماشي مشكل، ديري اي حاجة انت كتستعمليها. المهم انا كنهضر لك عليه هو هذه ديال العرق وهاد طالك وجونسون، رخاصين تقدري تستعمليهم ككريم، كيخلي الحماية يومين 3 ايام وانت ديك الريحة النقا كتطلع منك. هذا غزال وبغيتكم تجربوه، هذا بغيتكم، كيحمق ديال اليديدات اكرادو. واش شحال كيرطب البنات، راه ما يمكنش كيحمق. كنت باغا نشارك معكم الشامبو اللي كنستعمل، هو هذا، هو وال démêleur ديالو Elegance. بالنسبة للناس اللي دايرة الكيراتين وما عندهاش باش تشري مثلا شامبوان ديال الكيراتين، هذا راه غزال وداير غير شامبوان 23 درهم و ال démêleur ديالو ب 25، ورخيص وزوين وكيرطب الشعر. المنتجات الاخرين الا بغيتو، انا كما قلت لكم الشيء الاخر عطاتو ليا اختي، وهادشي اللي كناخذو انا داير ب 15 درهم 10 دراهم. المهم كاينه هاد سانيكس، هادي حتى هي كنستعملها مرة مره، هادي مسكينه اختي اللي خديتها ليها. هادي البنات بوماده كتحمق حتى هي، سميتها فالز، هادي راه غزاله. نتوما كريم مزيل لرائحه التعرق، هي ماشي 7 ايام ولكن ريحه فيها راه كتسطي. اللي ما عندهاش باش تشري مثلا stick ولا شي حاجة، هادي راه دايرة غير ب 20 درهم وكتدي مده وزوينه وطويلة. عندي هادي حتى هي، هادي خديتها الصراحة لراسي، هادي حتى هي كترطب بحال الشكل ديال نيفيا، كديريها ليديداتك وتا لحمك، دايرة بشي 15 درهم. انا كنقول لكم يعني شي حوايج اللي هما رخاصين وزوينين كتبقى ريحه. هذا خلاص غير بغيت نشارككم معكم، هذا ديال الورد، هذا كان جابوا لي الوالد من قلعه مكونة، زوين السيروم ديال الوجه. وشنو اخر؟ اهم حاجة هو نغسلوا سنيناتنا البنات، سنيناتنا الله يعطيكم السر راهم اهم حاجة. كمل معكم la vidéo البنات، هادشي كامل نقدروا نقولوا ماشي مشكل. دوش، نغسلو، نديرو déodorant، نديرو بوماده، اي حاجة عندنا رخيصة، اي حاجة كما كان نوعها نديروها. المهم ما تبقاش ريحتنا مقيته وحنا كنوقفوا مع الناس، كنخدموا مع ناس، كنقراو مع ناس، حشومه يبقى بنادم ينعت فيك ويبقى يقول لك ريحتها كذا كذا، حشومه. حاجة واحدة اخرى اللي هو سنينات البنات، عرفتوا الفم راه هو اهم حاجة. ملي كتكوني كتهضري la communication، ملي كتكوني كتناقشي مع شي حد، فمك راه كتخرج واحد الريحة، راه الا كانت خانزه راه وحاشاكم على هاد الكلمة راه حشومه، راه حشومه. واحد تبارك الله خدام مع ناس وفمو كيعطي الريحة، وحنا في 2023. انا هاد الشيء هذا اللي كنقولوا لكم راه انا كنشوفو كل نهار، كنعيشو مع بعض الناس الله يهديهم، ما كتقدريش حتى تقولي ليهم، كتقولي يقدروا ياخذوها بواحد العقلية في شكل ما نعرف، الله اعلم، كل واحد وعقليته. والحاجة الاخرانية اللي هي هذا كيبقى اختياري ديال اي بنت، المهم هو راه ضروري ملي كتكوني كتقراي، كتمشي في الشمس، الخدمة حنا عندنا الضو ديال الخدمة شوية قاصح على البشرة ديالنا، ضروري ما نديرو l'écran البنات، ضروري وكل وحده دير l'écran، ما نديروش الاغلاط اللي كنا كنديرو باش كنا صغارين، كنا كنديرو اي حاجة، كنخرجوا ب Fair & Lovely، كنخرجوا بشي حاجة، وجهنا كيتعرض لاشعه الشمس، كيتحرق بزاف ديال الحوايج. هذا راه غزال، انا كنستعملو هذه مده راه علين عامين وانا كنستعملو، لقيت عليه الراحة وما ناوياش انني نبدلو. كنتمنى ان la vidéo يعجبكم وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. نقدر نكون طولت عليكم شوية. حاجة واحدة اخرى انا كندير هذا كمرطب كيعطيني اللون شوية اللي بغات، المهم نخليو شنيفاتنا تا هما رطيبين شوية، تا هما ما نساوهمش. تهلاو ليا في راسكم، سمحوا لي الا طولت عليكم. مع فيديو الجاي ان شاء الله ديال السفوف ولا، المهم شوف شنو اللي غادي نسبق الاولاني، عندي واحد la vidéo اخر ما عرفتش شكون اللي غنسبق. تهلاو ليا في راسكم ومع فيديو الجاي ان شاء الله، وعشركم بركة مسعوده.